عليكم. حبيت نطرح عليكم قضية جيناتني شوية. البارح شريت لبن صومام Bifidus 100% حليب بقر en français, en arabe. اليوم شريت حليب لبن صومام pareil، هكا تشوفوه بلي كيف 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 كيف، 1 لتر، كلش كيف كيف en français, en arabe Bifidus. لقيت c'est pas le même goût. بديت نفيريفي في les boîtes، لقيت هذا bouchon عريض وابيض وهذا ال bouchon تاعو صغير و transparent. D'ailleurs هاد ال bouchon ما يجيش على هاد ال bouchon، كبير عليه. ما فهمتش est-ce que كاين arnaque في هاد الشيء، est-ce que يمدولنا حاجة originale وتتباع حاجة ماشي originale. Vraiment اللي عنده la réponse يجاوبني. Déjà c'est pas le même goût.